فيك تحط. لا، لبدك يعني أنا فرق بين الرجل والذكر، بدك تفرق بين المرأة والبنت. لا أقدر أنا أفرق بين الذكر والرجل. عرفت علي؟ وإلا أنا بدي أصير أقول الرجال كلهم مثل بعضهم، كلهم ذكور، كلهم بدهم هيك. فرق، بدك تفرق. هلا يا الذئب، هلا يا الديب. محترم ما بيعرف يهين، والكريم ما بعمره يصير بخيل. صح، 100%، 100%. أن تولد ذكر أو أنثى ذلك قدرك، لكن كي تصبح رجل أو امرأة ذلك من صنع يداك. 100% يا الأدب، أكيد. التربية بتلعب دور كمان كتير أشياء. حرام في ناس يعني، بس إنه أنا عم بحكيكم المنطق، بده الواحد يعرف يميز، ما فيكم تجملوا. إذا أنا بدي أجي أجمل، وحياة الله كل مرة بقولها، إذا أنا بدي أجي أقول إنه البنت بس تاخد مصاري ومصلحجية، كمان الرجال له مصلحة، ناتع بين إجريه وماشي. يعني الواحد يحكي. أنت لما تطلع إذا بدي أجمل الكل، يعني ما فيكم تحكوا عن البنت وتتركوا الرجل، يعني بتلموها للبنت إنه هي شو بدها مصاري. طب ما انت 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 كمان عندك غاية. لما ما يكون في غاية بالعلاقة من هون ومن هون بتكون العلاقة ناجحة. تحكي يا رورو، مش عم بحكي صح يا رورو؟ على الهوارة حاملينه. على الهو يا ابو هو الهوارة. صح، التربية مهمة أكيد يا بوب. لا عن جد منطق هيدا، مشان هيك أنا بقول بدي شخص عميق بتفكيره، ولو غلط تبقى صح. يا عمري أنا يقبرني قلبك. الفقير بخيل شحيح والعكس صحيح 100%. أيوة يا ننوش، سفر ومصاري انسى هم، ويسكي وانسى هم. أيوة أحلى شي الوسوس. أحلى شي الوسوس، بتبيع الدنيا قشرة بصلة. والله أحلى شي الكيف. أنا بنت بحب الكيف، بحب انبسط. علاقاتي كتير قليلة بس كتير بحب انبسط. يعني مميز اللي بيكون بحياتي، لأنه ما كتير بحب عدد كتير بحياتي. بنفس الوقت كتير بحب الكيف، كتير بحب انبسط، كتير بحب يكون عندي رفقة، حتى بلا ولا شي يعني. بس هيدي صعبة لأنه كله بيحكي على كله، هيدا بتلت على هي وهيدا بلت على هيدا وهيك، فالحياة صارت هيك. ارحب يا كوكو. مرة تعشق من غير لها عجلة السيارة طريق تنسى يلي اشترى لها السيارة. ما فيك تقول المرأة، قلت لك قول البنت. البنت تتزوج عسكري وتصير بدها تعيش وكأنها مجوزة حكيم. طيب كيف؟ ليه بتتغير من الأساس؟ من الأساس بتعرف حالها إنه هلا ليك الحب بيلعب دور. أوقات الإنسان من ورا حبه للشخص، بس كمان الرجل المفروض يكون شوي طموح زيادة ليقدر يأمن لها اللي بدها إياه. عم تفهم علي؟ إنه الرجل لازم يكون طموح، لأنه يعني أنا ما فيي آخد، يعني قلت لك في فرق بين إذا كان معه برم الدولاب أكيد ما بتركه، بس كمان ما فيي أعيش